Yo, what's up tout le monde؟ مرحبا بكم الناس الكل، c'est Dracoon. Welcome to another video guys، welcome. اللي هذايا اول مرة نعمل فيه فيديو you laugh you lose. اول مرة عملنا قبل المساتا challenge مع هيك معايا امين وهاشم، لكن ما عاودنيش depuis، ما عاودش عملتها مع حتى حد. قلت why not نعمل حاجة وحدي. Du coup تم اختيار فيديوهات عمري ما تفرجت فيهم، ما معناتها باش تصير réaction bien sûr spontanée وكل، واذا كان نضحك نخسر. So let's go. اسمعني، برشا عباد يقولوا راهو انا facilement نضحك وضحكتي ساهله وكل، or que لا، c'est pas vrai. باش نوريكم اللي بالرسمي صحيح اسمي بسام، اما بالرسمي ما نضحكش على اي حاجه. طيارة بدون طيار. فرحان تضحك معلم. By the way، صارت لي قبل مش ب Mavic Pro، تعرف تو وجعتني. صارت لي قبل مش ب Mavic Pro، صارت لي ب Phantom، جوانحها قد هكا وسبعي ولاو كحل وحاله. So العباد يستعملوا في les bébés باش يضحكوا العباد. اه شو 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 شو. ما يبكيش معناها شنو؟ It's too cute، no no. سمكة التونة العد مرتدة باهية. This video is brought to you by Tunisie Telecom. كيما آخر مرة عودة Tunisie Telecom عملت tournoi Free Fire ياسر ياسر مزيان وكان فيه cash prize 20 مليون. المرة هذه فما tournoi نتاع COD Mobile، Call of Duty Mobile. Finally guys، so جميع ال intéressés الكل لازمكم تمشيو تعملوا inscription خاطر فما كيف كيف cash prize اكثر من نتاع Free Fire. المرة هذه باش نحكيو على Call of Duty Mobile وعلى طرق باش تشارك سهلة على الاخر. تعمل étoile 505 dièse، من بعد يجيك SMS فيه كود، بعد تمشي تدخل ال plateforme omygame.io، تلقاو ال link in the description. Une fois تدخل ال plateforme هذيك تكليكيو على fiche نتاع ال tournoi هكا فيها Call of Mobile. Une fois عملتوا l'inscrit فما formulaire صغير تعمروه وبعد تعمروا الكود اكل يجيكم في ال SMS و c'est bon، inscrit اموركم ريقله. اخر délai l'inscription يا جماعة le 5 مارس مع نص الليل، يعني حتى كان 10 نتاع الليل ما خلطش ميساج تنجم تمشي تعمل inscrit le 5 مارس نص الليل يوفى كل شيء، وباش تلعبوا من le 6 حتى كشي le 7، le 6 و le 7 هكا يصير فيه tournoi. والاهم من هذا الكل هو ال cash prize بقيمة 25 مليون تونسي، خاف نقول 25 مليون دينار تولي برشا فلوس هكاك، 25 ألف دينار يا جماعة cash prize موجودة، الناس الكل تمشي تشارك، أنا بيدي باش نشارك خاطر نحب ننفستي في البيتكوين، برجولية 25 مليون somme محترمة، so الناس الكل تمشي تشارك يا جماعة، تلقاو ال link in the description و good luck الناس الكل، bye bye. What won't mom let you do, Dad? She won't let me spend $20. Why do you need $20 for, Dad? I need to get Guardians of the Galaxy on my team. ليه انا كي نولي عزوز؟ She won't let me buy them. شكون؟ She's a mean mom and a mean grandma. Really? Would that help you out get to the next level? Yeah. Get to the. هذا ولدي وانا كي نكبر. امك ما خلتنيش نشري. Hold on to your tip, because I rolled my ankle. اوه باش تاكل مرتدة زعما. كان جابوها تونسي تعرف راه في عداد الموتى هي تو راهي تخدم ليل نهار باش ترجع حقهم هذيك تو. Omar, someone's calling you. Here. Someone's calling you. No. بيب مش يضحك. ما تقوليش البوزل باش يفسد. خاطر عندي بوزل فيه 1500 قطعة وبالرسمي I know the struggle. هذا ظاهرة أكثر برشا، هذا نتاع 5000 ولا 3000 قطعة بوزل. برجولية don't. برجولية. Or does she? ما نصدقش ما نصدقش، ما عادش يعفسها الدار، ما عادش ياكل، ما Okay. Oh my God. Are you okay? دمعة خاتي هذيك مش تبع. What the fuck? What the fuck? What the fuck? برجولية مبدأ اللي عملها، برجولية ما تضحكش. Excuse me, sir. Do you know how to get to the beach? Is it over there? Have a good night. ال grimace اللي على الكلب برجولية كيفاش يتشحر له على جنب. تفرج. Excuse me, sir. Do you know how to get to the beach? Is it over there? Have a good night. الكلاب عندي معهم. I think he's missing the point. Look, Blake, look at my hand. Look at my hand. I don't have the leash anymore. مش في باله بروحه مشدود. Oh my God. يا صحيح حيوان ذكي على الاخر، بس قعدت سايب كعبة بهامة ما نحكي لكمش. ما نصدقش معناتها شنو زوز قاعدين جنبها في التواليت يعملوا. Again. مالك على جماعة التنس ولا شنو بالضبط؟ Sophia! Baby vlogger. Did you take my phone? No. What? برجولية؟ Sophia! Yeah? Did you take my phone? No. No. ما ضحك برجولية. Trevor Manuel. It's actually an opportunity for members of parliament to actually digest and go through the documentation that is going to be presented to the public. And the opportunity for proper engagement is actually after the tabling of the... Holy صار نفس السيناريو في بلاتو تونسي مع شكون هو؟ ما والله ما نسميهمش، اما قال كعب ما تيسر من الكلام. Madam President? Yes. I move to add the emergency clause. Second adding emergency clause. And discussion? Mayor, would you like to speak regarding this? شوف هو اسمه تلقان الريح، معناتها أنا واحد من الناس نعلم وقت اللي نعمل عملة، فهمت؟ أما برجولية في بلاصة public ما يجيش، surtout كي تبدا فيها ما تيسر من الرواح. هل هي بالفعل ما زالت صاعدة؟ فهي ما فتئت. هل هي بالفعل ما زالت صاعدة؟ فهي ما فتئت. Just have fun. Use your hands and make sure you steer. Oh boy. What حاجة؟ désolé نعرف. السبول ما قوي معناها. Ouais. 3, 2. Như vậy thì Oh shit. What? 3. معناها ما تنجمش تاخذ secondes باش تحطو vibreur باش تعلق، ما تنجم تطيشو وتكسر حاجه. So voilà guys، لهنا وصلنا اخر فيديو، j'espère عجبتكم الفيديو هذايا. حطوا لي في les commentaires si تحبوا part 2. برشا youtubers وصلوا ل part 20 و 30، معناتها ça va نتصوركم تحبوا part 2. حطوا لي في les commentaires شنو رايكم المره الجايه نعمل باش ناخذ رايكم، باش نقول لكم تحطوا لي فيديوهات تضحك على الاخر على انستغرام وعلى فيسبوك وغيره. So فرقعوا like button كان عجبتكم الفيديو هذايا، leave a comment، فرقعوا subscribe button زاده. Sinon see you guys in the next video. Bye bye. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can.